يا الله يا الله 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 تخالق تمالك تكريم يا الله تخالق تمالك تكريم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله الله والله الله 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 ترازيق تقدوس تغفار يا الله تسلام تمؤمن تجبار يا الله تقابس تباسير تقهار يا الله توحيد لا شريك توحيد لا شريك تعظيم يا الله توحيد لا شريك تعظيم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله تخالق تمالك تكريم يا الله تخالق تمالك تكريم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله الله والله الله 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 المجيد الجليل هم سماد الورب الواجد الوحيد الأحد الورب الحي القيوم هم أباد الورب تماجيد تمتين تماجيد تمتين تحليم يا الله تماجيد تمتين تحليم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله تخالق تمالك تكريم يا الله تخالق تمالك تكريم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله الله والله الله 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 الظاهر الباطن الرقيب دستشان المقصد الجامع الحسيب دستشان تسميع التواب المجيب دستشان توكيل تباعث تحكيم يا الله توكيل تباعث تحكيم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله تخالق تمالك تكريم يا الله تخالق تمالك تكريم يا الله ترحمن تغفور ترحيم يا الله ترحمن
انت غفور ترحيم يا الله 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 مینا وال پجڑا خدایا ډیر ګناهګار تای معاف کړې الله ته بشک غفار ترؤوف تشکر رب زا امیدوار ترؤوف تشکر رب زا امیدوار الهادي تشاهد الهادي تشاهد تعليم الله ترحمن تغفور ترحيم الله ترحمن تغفور ترحيم الله تخالق تمالك تكريم الله ترحمن تغفور ترحيم الله ترحمن تغفور ترحيم الله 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 کلام دے د ډیر ګران محترم امان الله مینوال مقبل په आवाज د جمیل فانی د نظم نمبر دے 1245 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې شو د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 9414 470